أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإليكم الآن المزيد من التفاصيل. فقد ورد عن قتل المسلمين أن 2 منهم قتلا في هذه الغزوة، وهما خلاد بن سويد والمنذر بن محمد. أما قتل اليهود من بني قريظة فهناك اختلاف في الروايات بهذا الشأن. قال ابن إسحاق إن عددهم كان 600 قتيل، وبحسب رواية أخرى كان عددهم 700. ويقول السهيلي إن عددهم كان بين 800 و 900 قتيل. وذكر الإمام الترمذي والإمام النسائي أنهم كانوا 400 مقاتل. وقال ابن سعد أيضا إنهم كانوا بين 600 و 700. أما البحث الذي أجراه ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه من مختلف المصادر التاريخية، فقد قال فيها إنه قتل حوالي 400 شخص في ذلك اليوم نتيجة حكم سعد. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة بدفن القتلى تحت إشرافه. يبالغ معارضو الإسلام في ذكر الأعداد، ثم يصفون الإسلام بأنه دين ظالم. ولكن عندما نمعن النظر في الحقائق والشواهد، فإن التواريخ الموثوق بها تشير إلى أن العدد كان حوالي 400، وهؤلاء كانوا من المقاتلين فقط، لذلك دفنوا في خندق حفر في مكان واحد. وقد أجرى عالم أحمدي معاصر السيد بركات أحمد بحثا مستفيضا في هذا الموضوع، وكتب عنه بشكل جيد: رسول أكرم ويهود حجاز. وقال: إذا بحثنا في عدد قتلى بني قريظة، وقد آثار البحث هنا بعض الأسئلة التي يحمل بعضها جانبا من المعقولية، أي قد ناقش المبدأ الأساسي المهم، وجدنا أن الأحاديث وروايات التاريخ لا تخلو من النقد من حيث كونها ضعيفة أو وضعية، لذا ليس من الحكمة قبول كل الروايات دون تمحيص. ثم يتساءل الكاتب عن معقولية جلب 600 إلى 900 رجل مع نسائهم وأطفالهم، الذين قد يصل عددهم إلى 5 أو 6 آلاف على الأقل وفقا لتقديرات متحفظة، إلى المدينة مقيدين بالحبال، ووضعهم في بيتين، وتوفير الطعام والشراب لهم، في حين كان المسلمون أنفسهم يواجهون الجوع والعطش وقضاء حاجاتهم البشرية إلى جانب تلبية احتياجاتهم الأخرى، دون أن يحاول أي واحد منهم للهروب أو يثير شغبا. وحفر الخنادق في سوق المدينة في ليلة واحدة لقتل 600 شخص هؤلاء، بينما كان الخندق المحفور حديثا موجودا سلفا. وقيام شخصين أو 3 فقط، أي علي والزبير رضي الله عنهما وحدهما بقتل كل هؤلاء وعدم ذكرهما هذا الحدث أبدا،
وعدم ذكر صحيح البخاري ومسلم عدد القتلى، كل هذه الأمور وما شابهها تدعو إلى إعادة النظر في هذه الروايات. ولننظر أيضا فيما إذا كان بولغ في هذه الروايات مبالغة شديدة. ثم يضيف قائلا: لقد بلغ الناس في هذه الأحداث كثيرا خفية في وقت لاحق لبيان عداوة النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين لليهود، لأن الكلمة المستخدمة في البخاري هي أن سعدا قال في حكمه: تقتل المقاتلة، أي يجب قتل مقاتليهم. وقد ترجم عامة المؤرخين والشراح وكتاب السيرة على أنها تعني قتل كل رجل قادر على القتال، بل وسعوا هذا اللفظ لدرجة أنهم استنتجوا من القادر على القتال كل رجل بالغ. وقد وضعوا معياراً للبلوغ، بحيث عينوا بعض الناس للتحقق رسمياً من علامات بلوغ كل رجل، فكانوا يعلنون عن كون كل رجل بالغاً. وهكذا استمر هذا العدد في الازدياد. لقد بلغ في هذا الموضوع إلى درجة كبيرة، ولكن أولئك الذين مالوا إلى العدد القليل احتفظوا بترجمة محدودة للفظ مقاتلة، وقصدوا فقط الرجال المشاركين في هذه الحرب الذين لا يتجاوزون 20 وفقا لتحقيقهم. فقد قللوا هذا العدد أكثر، ولكن إلى أي مدى يحمل هذا جانبا من المعقولية؟ على أي حال هذا ما جاء في بحثهم، ولكن بعض النقاط التي ذكروها معقولة ويمكن اتخاذها كأساس في البحث. صرح ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في رده على اعتراضات المؤرخين غير المسلمين حول عدد اليهود الذين قتلوا في غزوة بني قريظة قائلا: فيما يتعلق بحادثة بني قريظة، فقد هاجم بعض المؤرخين غير المسلمين النبي صلى الله عليه وسلم بطريقة غير لائقة للغاية، وبسبب تنفيذ عقوبة إعدام في حوالي 400 يهودي قدموه صلى الله عليه وسلم في صورة حاكم ظالم وسفاك للدماء والعياذ بالله. هذا الاعتراض مبني على التعصب الديني الذي لم يتمكن العديد من المؤرخين المثقفين الثقافة الغربية أيضا من التحرر منه بحق الإسلام ومؤسسه على الأقل، أي أن المسلمين أيضا وقعوا تحت تأثيرهم. في الرد على هذا الاعتراض يكتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: لا بد من التذكر أولا أن ما يوصف بالحكم الظالم كان حكم سعد بن معاذ وليس حكم النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي لا يمكن الاعتراض على النبي صلى الله عليه وسلم بسببه. ثانيا، لم يكن هذا الحكم ظالما قط في ضوء الظروف التي سبق ذكر تفصيلها. ثالثا، كان النبي صلى الله عليه وسلم ملزما بالتعهد الذي أخذه منه سعد قبل إعلان القرار، وكان عليه صلى الله عليه وسلم التصرف بموجبه. رابعا، عندما قبل المجرمون أنفسهم هذا القرار ولم يعترضوا عليه واعتبروه قدرا إلهيا لأنفسهم، كما يظهر ذلك من كلام حيي بن الأخطب الذي قاله عندما قتل، ففي هذه الحالة لم يكن ثمة داع للنبي صلى الله عليه وسلم أن يتدخل فيه. وبعد قرار سعد اقتصر دور النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الأمر على تنفيذ هذا القرار بصورة أحسن وأفضل في ظل نظام حكومته، وقد ورد أنه نفذه بصورة يمكن اعتبارها مثالا عظيما للرحمة والشفقة، أي أنه طالما بقي هؤلاء في السجن قبل تنفيذ الحكم فقد رتب صلى الله عليه وسلم إقامتهم وطعامهم على أفضل وجه ممكن. ثم عندما نفذ حكم سعد عليهم فقد تم ذلك بأسلوب كان أقل إيلاما للمحكوم عليه، بحيث أمر صلى الله عليه وسلم مراعاة لمشاعرهم بعدم حضور أي مجرم آخر وقت قتل مجرم. بل يتضح من كتب التاريخ
أن الذين كان يتم إحضارهم للقتل لم يكونوا يعلمون عن ذلك إلا عند بلوغهم المقتل. إضافة إلى ذلك، ما قدم للنبي صلى الله عليه وسلم طلب أي واحد منهم للاسترحام إلا وقت قبله صلى الله عليه وسلم على الفور، ثم لم يعفو عن هؤلاء الأشخاص فحسب، بل أمر أيضا بإعادة زوجاتهم وأطفالهم وممتلكاتهم وما إلى ذلك. ماذا عسى أن يكون التعامل بالرحمة مع المجرم أكثر من ذلك؟ فليس أنه لا يمكن أن يرد أي اعتراض على النبي صلى الله عليه وسلم في حادثة بني قريظة، بل الحقيقة أن هذه الحادثة دليل بين على أخلاقه الفاضلة وحسن تدبيره ورحمته ولطفه الفطري. والآن بقي السؤال المتعلق بالقرار الأصلي، ويمكننا أن نقول بشأنه دون تردد أنه لم يكن في هذا القرار أي ظلم أو انتهاك، بل كان مبنياً على العدل والإنصاف. ولفهمه أكثر ينبغي أن نرى أولاً ما هي جريمة بني قريظة وفي أي ظروف ارتكبت تلك الجريمة. يخبرنا التاريخ أنه عندما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، كان في ذلك الوقت 3 قبائل من اليهود يعيشون بالمدينة المنورة، أي بنو قينقاع، بنو النضير، وبنو قريظة. وكان أول عمل سياسي قام به النبي صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة هو أنه دعا زعماء هذه القبائل الثلاثة وعقد معهم معاهدة الأمن والسلام. ومن شروطها أن المسلمين واليهود سيعيشون معا في المدينة بالأمن والسلام، وسيحافظون على علاقات ودية مع بعضهم البعض، ولن يقدموا أي نوع من المساعدة لأعداء بعضهم البعض، ولن يكونوا على علاقة مع أعداء بعضهم البعض. وإذا تعرضت المدينة لأي هجوم من قبيلة أو قبائل خارجية فسيتصدون لها جميعا متحدين. وإذا قام أي شخص أو أي مجموعة من أطراف الاتفاقية بخرق هذه الاتفاقية وتسبب في إثارة الفتنة والفساد، فسيكون من حق الآخرين اتخاذ إجراءات ضده، وستعرض. ولكن من الضروري أن يحكم في قضايا كل شخص أو قوم وفقا لدينهم وشريعتهم، وهذه نقطة مهمة، بأن يكون الحكم متوافقا مع دينهم وشريعتهم، وكل ذلك بعد أن أقيمت حكومة المسلمين. وكيف تصرف اليهود إزاء هذا الاتفاق؟ جوابه أن قبيلة بني قينقاع نقضت الاتفاقية وقاطعت العلاقات مع المسلمين وحاربتهم، واتبعوا أسلوبا دنيئا في انتهاك حرمة النساء المسلمات، ثم تجرؤوا بأسلوب متمرد على إنكار سيادة النبي صلى الله عليه وسلم التي كان يتمتع بها بموجب المعاهدة بين تلك الأقوام، أي نقضوها بكل كبر وغطرسة. ولكن عندما هزموا أمام المسلمين عفى عنهم النبي صلى الله عليه وسلم، واقتصر على الإجراء الاحترازي بأن يغادر بنو قينقاع المدينة المنورة ويستقر في مكان آخر حتى لا يفسد أمن المدينة ويأمن المسلمون من شر هذا العدو المتستر. فغادر بنو القينقاع المدينة المنورة واستقروا في مكان آخر بأمن وهدوء كبيرين، آخذين معهم ممتلكاتهم وزوجاتهم وأطفالهم. لكن السبطين الآخرين من اليهود لم يتعلموا درسا من هذه الحادثة، وإن رحم النبي صلى الله عليه وسلم ببني قينقاع جرأتهم أكثر، لدرجة لم يمض وقت طويل حتى رفع السبط الثاني من اليهود بنو النضير رؤوسهم، بحيث نقض أحد زعمائهم كعب بن الأشرف الاتفاقية، وتآمر على المسلمين مع قريش وقبائل عربية أخرى، وأثار هؤلاء الوحوش من العرب على الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وتكلم بالأشعار التحريضية ضد المسلمين، مما خلق للمسلمين في البلاد حالة خطيرة جدا. ثم شبب هذا الشقي في أبياته الشعرية بالنساء المسلمات بذكر أسمائهن،
وأخيرا تآمر على قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وعندما لقي هذا الشخص مصيره المحتوم بأمر النبي صلى الله عليه وسلم، قامت قبيلته بنو النضير ضد المسلمين، ومن يومها تخلت عن الاتفاقية وبدأت بالتآمر على المسلمين. وأخيرا خططوا جميعا لقتل النبي صلى الله عليه وسلم، وقرروا ألا يتركوه حيا مهما كلفهم ذلك، مع أنهم كانوا قد تعاهدوا أنه إذا تصرف أحدهم تصرفا خاطئا فسوف يعاقبونه برضا. على كل حال، حين علم النبي صلى الله عليه وسلم بنواياهم الدموية وقرر تحذيرهم ومعاقبتهم، استعدوا للحرب مع المسلمين بأسلوب متغطرس جدا. وكان بنو قريظة ساعدوهم في تلك الحرب. ومما يجدر الملاحظة هنا أنهم نقضوا العهد ونصروا بنو النضير أيضا. وحين هزم بنو النضير عفى النبي صلى الله عليه وسلم عن بني قريظة تماما رغم انضمامهم إلى بني النضير، وسمح لبني النضير أيضا بمغادرة المدينة بأمن وسلام، وإنما منعهم من أخذ سلاحهم معهم. لكن بني النضير ردوا على هذا الإحسان بأن غادروا المدينة وطاف زعماؤهم في جميع أنحاء العرب، وحرضوا شتى القبائل العربية بشكل خطير، وجلبوا إلى المدينة جيشا عرمرما كأنه جراد منتشر، وتعاهدوا عهدا موثوقا أنهم لن يعودوا حتى يقضوا على الإسلام. فماذا فعل بنو قريظة، القبيلة اليهودية الثالثة، في مثل هذا الوضع الخطير الذي ذكر هنا بإيجاز؟ وهذه التي كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أحسن إليها بشكل خاص بالعفو عن غدرهم في غزوة بني النضير. وكان إحسانه الثاني إليهم أنه رغم أنهم كانوا يعتبرون أدنى من بني النضير في المرتبة والحقوق قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، فكان هناك تفاوت في الدرجات بين قبيلتي بني النضير وبني قريظة هاتين. كان بنو قريظة يعتبرون أدنى درجة من بني النضير، أي إذا كان رجل من بني النضير قتل على يد بني قريظة كان القاتل يقتل قصاصا بحسب قانونهم. أما إذا كان رجل من بني النضير قتل شخصا من بني قريظة اكتفى بدفع الدية فقط، أي كانوا يأخذون منه دية أي مبلغا من المال ويطلقون سراحهم. لكن النبي صلى الله عليه وسلم منح بني قريظة حقوقا متساوية مع المواطنين الآخرين. لكن بني قريظة خانوا رغم هذه المنن العظيمة في وقت خطير لم يمر على المسلمين وقت أشد خطرا منه. كان مثال بني قينقاع أمامهم ولم يستفيدوا منه، كما حدثت واقعة بني النضير أمام أعينهم لكنهم لم يتعلموا منها أيضا درسا. فماذا فعلوا؟ إنما تجاهلوا معاهدتهم ناكرين إحسانات النبي صلى الله عليه وسلم. في الوقت الذي كان جيش الكفار الجرار السفاك يتراوح بين 10 و15 ألفا قد حاصر 3000 مسلم في أشد العوز والضعف، وكانت قلوبهم قد بلغت الحناجر نظرا لعجزهم ومسكنتهم، فكانوا يرون الموت ماثلا أمامهم في غزوة الأحزاب. خرج بنو قريظة من حصونهم وهاجموا نساء المسلمين وأولادهم من الخلف، وخرجوا من تحالفهم مع المسلمين وانضموا إلى الحلف الدامي الذي كان غايته المتوخاة القضاء على الإسلام ومؤسسه صلى الله عليه وسلم. أجل، ذلك المؤسس للإسلام الذي كان أول عمل له عند قدومه إلى المدينة
أن جعل هؤلاء اليهود أصدقاءه وحلفاءه. فمما يجدر التأمل أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء إلى المدينة كان أول عمل له أنه جعل اليهود أصدقاءه وحلفاءه، وكان أول عمل لليهود أنهم قبلوا به كصديق وحليف واعترفوا به رئيسا لديمقراطيتهم. في هذه الظروف لم يكن فعل بني قريظة مجرد خيانة ونقض للعهد، بل كان له طابع تمرد خطير، بحيث لو نجت خطتهم لكان ذلك نهاية مؤكدة لحياة المسلمين وعزتهم وكرامتهم ودينهم. بنو قريظة لم يرتكبوا جريمة واحدة فقط، بل ارتكبوا الخيانة ونكران الجميل ونقض العهد والغدر، فقد ارتكبوا التمرد ومحاولة القتل، وارتكبوا هذه الجرائم في ظروف تجعل الجريمة أكثر فظاعة، ولا يمكن لأي محكمة غير متحيزة في العالم أن تجد في قضيتهم أي سبب للمراعاة، فلا احتمال للحصول على أي تخفيف في أي محكمة في مثل هذه الظروف. ما الذي كان يمكن أن يكون عقابهم سوى ما تم تنفيذه؟ من الواضح أنه كان هناك 3 عقوبات محتملة فقط يمكن تطبيقها. أولاً، السجن أو الإقامة الجبرية في المدينة. ثانياً، النفي كما حدث في حالة بني قينقاع وبني النضير. ثالثاً، قتل المقاتلين وسجن الباقين أو حبسهم. الآن فكروا بإنصاف، أي طريق كان مهيئاً للمسلمين في ظل ظروف ذلك الزمان؟ كان احتجاز قوم معاد في مدينتهم غير محتمل تماماً في ذلك الزمان، لأنه أولاً في حالة سجنهم كانت مسؤولية إقامتهم وإطعامهم تقع على عاتق المسلمين، وهم لم يكونوا قادرين على تحمل ذلك. ثانياً، لم تكن في ذلك العصر سجون وما شابه ذلك، وكان العرف فيما يتعلق بالسجناء هو أن يوزعوا بين أفراد القوم المنتصر، حيث كانوا يعيشون عملياً في حرية تامة. في مثل هذه الظروف كان إبقاء مجموعة معادية ومتآمرة للغاية في المدينة يحمل في طياته احتمالات خطيرة للغاية، ولو تم تطبيق هذا الحكم على بني قريظة لكان معناه بالتأكيد أنهم سيحتفظون بنفس الحرية التي كانت لديهم من قبل إثارة الفتنة والتآمر والشر والمؤامرات السرية، وتقع مسؤولية نفقاتهم على عاتق المسلمين، أي إذا كانوا من قبل يأكلون من عندهم ويقطعون رقاب المسلمين، فالآن لو سمح لهم بالعيش في المدينة كأسرى عند المسلمين لكان معنى ذلك أن يأكلوا من عند المسلمين الذين يعانون سلفا من قلة الطعام، وأيضا أن يقطعوا رقاب المسلمين، إذ ما كان هؤلاء لينتهوا من المؤامرات ضدهم، إضافة إلى أخطار أخرى محتملة بحكم عيشهم أسرى في بيوت المسلمين واختلاطهم بهم. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد: نظرا إلى هذه الظروف لا أرى أن أي عاقل يمكن أن يقترح معاقبة بني قريظة بإبقائهم أسرى في المدينة. أما العقوبة الثانية وهي النفي، فلا شك أنها كانت تعتبر في ذلك العصر وسيلة جيدة للاتقاء من شر العدو، ولكن تجربة نفي بني النضير المريرة كانت قد أثبتت أنه فيما يتعلق باليهود على الأقل فإن هذا الحل لم يكن أقل خطورة من الحل الأول، أعني أن السماح لليهود بمغادرة المدينة ما كان يعني سوى زيادة عدد أعداء الإسلام الذين كانوا يحاربونه عملياً، وليس ذلك فحسب، بل كان هذا يعني أن ينضم إلى أعداء الإسلام أناس آخرون كانوا حريصين للغاية على أن يكونوا قادة لكل حركة مناهضة للإسلام، وبسبب تحريضهم الخطير ودعايتهم العدائية ودسائسهم ومؤامراتهم السرية. والثابت من التاريخ أن بني قريظة كانوا أشد القبائل اليهودية عداء للمسلمين، فلا شك أن جلاؤهم كان سيشكل على المسلمين خطرا أكبر بكثير
مما سببه بنو النضير بتأجيج نار غزوة الأحزاب. ولو أن المسلمين أجلوا بني قريظة لما كان تصرفهم هذا أقل من الانتحار في الظروف السائدة عندها. فهل هناك على وجه الأرض أمة تكون على استعداد للانتحار من أجل إبقاء العدو على قيد الحياة؟ وإن كان الجواب لا، فلا يصح الطعن في المسلمين أيضا بأنهم لماذا لم يقوموا بهذا الانتحار من أجل إبقاء بني قريظة أحياء. فثبت أن فرض هاتين العقوبتين كان أمرا مستحيلا، وكان أي منهما بمثابة إلقاء النفس في التهلكة حتما، ولذلك بدلا من فرضهما قد اختير الخيار المتاح الوحيد. لا شك أن قرار سعد كان في حد ذاته قاسيا ويصيب الفطرة الإنسانية بالصدمة في ظاهر الأمر، ولكن السؤال الذي يطرح نفسه هو: هل كانت هناك أي طريقة أخرى متاحة للمسلمين؟ الجراح عندما يرى أنه لا مناص من إجراء مثل هذه العملية على مريضه، أي عندما يضطر لبتر أي عضو من أعضائه كأن يقطع يده أو رجله مثلا، فلا جرم أن هذا يصدم قلب كل إنسان نبيل، إذ يقول في نفسه: ليته لم يحدث هذا، ولو أن الظروف لم تؤدي إلى هذا الاضطرار لكان خيرا. ولكن لا مناص للمرء من الخضوع لمثل هذا الظرف القاهر، بل يثني على الجراح لتصرفه في مثل هذا الظرف، حيث أنقذ ما هو أكثر قيمة بالتضحية بما هو أصغر وأقل قيمة. وكذلك فإن قرار سعد بشأن بني قريظة وإن كان قاسيا في حد ذاته، إلا أنه كان نتيجة لاضطرار الوضع، إذ لم يكن هناك خيار سواه. ولهذا السبب فإن مؤرخا مثل مارغوليس الذي ليس من أصدقاء الإسلام أبدا اضطر إلى الاعتراف في هذه المناسبة بأن قرار سعد كان نتيجة اضطرار الظرف الذي لم يكن فيه خيار آخر. فقد كتب السيد مارغوليس فيما يلي: إن هجوم الأحزاب الذي ادعى محمد صلى الله عليه وسلم أنه لم يصده إلا العناية الإلهية إنما كان نتيجة تأليب بني النضير الأحزاب، أو على الأقل يعتقد أنه نتيجة مساعي بني النضير، وهم الذين كان محمد صلى الله عليه وسلم اكتفى بجلائهم فقط. وكان السؤال الآن: هل كان من المعقول أن ينفي محمد صلى الله عليه وسلم بني قريظة أيضا ليزيد الذين يقومون ضده بالجهود الاستفزازية عددا وقوة؟ ومن ناحية أخرى لم يكن من المعقول أن يسمح لأمة بالبقاء في المدينة المنورة ساندت المهاجمين علنا. هكذا كان ترحيلهم غير آمن، لكن السماح لهم بالبقاء في المدينة لم تكن أقل خطورة أيضا، فلم يكن هناك خيار سوى هذا القرار، أي قتلهم. هذا ما يقوله مارغوليس نفسه. ثم يجب أن نأخذ في الاعتبار بشكل خاص أن بني قريظة لم يكونوا مجرد حلفاء ومعاهدين للنبي صلى الله عليه وسلم، بل إنهم وفقا لمعاهداتهم الأولية قد اعترفوا بحكومته في المدينة، أو على الأقل قبلوا بسيادته. لذا لم يكونوا مجرد حلفاء خونة أو كأعداء عاديين، بل كانوا بلا شك متمردين، ومتمردين من نوع خطير جدا. وليس العقاب المناسب للمتمردين خصوصا في أوقات الحرب سوى القتل، فإذا لم يعاقب المتمرد بأقصى العقوبات فإن نظام الحكم قد ينهار تماما، كما يمنح الأشرار والمفسدين جرأة قد تكون مدمرة للأمن العام والرفاهية العامة. وبالتالي فإن الرحمة بالمتمردين في مثل هذه الظروف تعني في الحقيقة ظلم البلاد وأهلها المحبين للأمن والسلام. وعليه فإن جميع الحكومات المتحضرة حتى يومنا هذا قد اعتادت على إيقاع عقوبة القتل على المتمردين، سواء كانوا رجالا أو نساء، ولم يعترض قط أي إنسان عاقل على ذلك. لذلك كان قرار سعد عادلا تماما،
وموافقا لقواعد العدالة والإنصاف. ولم يكن بإمكان النبي صلى الله عليه وسلم التزاما بتعهده مع سعد أن يظهر جانب الرحمة في هذا القرار إلا بالنسبة لبعض الأفراد فحسب، وقد بذل كل جهد ممكن في ذلك. ولكن يبدو أنه كان بإمكان بعض الأفراد القليلين من اليهود أن يطلبوا العفو، فكان سيعفو عنهم، ولكن لم يكن بإمكانه صلى الله عليه وسلم أن يعفو عن الأمة بأسرها، لأن سعداً قد أخذ منه وعداً مسبقاً لتنفيذ حكمه. يبدو أن اليهود من شدة خجلهم لرفضهم قبول النبي صلى الله عليه وسلم حكماً لم يهتموا كثيراً باللجوء إليه مستعفين، ومن الطبيعي أنه صلى الله عليه وسلم لم يكن يستطيع أن يعفو عنهم من دون استعفائهم، لأن المتمرد الذي لا يظهر ندماً على جريمته تركه من عند نفسه قد يؤدي إلى نتائج سياسية خطيرة للغاية. ومن الضروري تذكر أمر آخر، وهو أن المعاهدة التي أبرمت في البداية بين النبي صلى الله عليه وسلم واليهود كان من شروطها أنه إذا نشأت أي قضية تتعلق باليهود فهي ستحكم وفقا لشريعتهم. ويتضح من التاريخ أن النبي صلى الله عليه وسلم كان دائما يحكم في قضايا اليهود وفقا للشريعة الموسوية. وعندما ننظر في التوراة نجد أن عقوبة الجريمة التي ارتكبها بنو قريظة هي نفس العقوبة التي حكم بها سعد بن معاذ رضي الله عنه عليهم. فقد ورد في الكتاب المقدس هذا الأمر الإلهي: حين تقرب من مدينة لكي تحاربها استدعها إلى الصلح، فإذا أجابتك إلى الصلح وفتحت لك فكل الشعب الموجود فيها يكون لك للتسخير ويستعبد لك، وإن لم تسالمك بل عملت معك حربا فحاصرها، وإذا دفعها الرب إلهك إلى يدك فاضرب جميع ذكورها بحد السيف، وأما النساء والأطفال والبهائم وكل ما في المدينة كل غنيمتها فتغتنمها لنفسك، وتأكل غنيمة أعدائك التي أعطاك الرب إلهك. التثنية 20 من الآية 9 إلى 14. ولم يكن هذا الحكم في الشريعة اليهودية مجرد حكم نظري لم يطبق، بل كان بنو إسرائيل يطبقونه دائما، وكانت القضايا اليهودية تحل دائما وفقا لهذا المبدأ. فعلى سبيل المثال، فتجندوا أي بنو إسرائيل على مديان كما أمر الرب وقتلوا كل ذكر، وملوك مديان قتلوهم فوق قتلاهم، أويا وراقم وصور وحور ورابعة 5 ملوك مديان، وبلعام بن بعور قتلوه بالسيف. وسبي بنو إسرائيل نساء مديان وأطفالهم، ونهبوا جميع بهائمهم وجميع مواشيهم وكل أملاكهم، وأخذوا كل الغنيمة وكل النهب من الناس وبهائمهم، وأتوا إلى موسى وإلعازار الكاهن وإلى جماعة بني إسرائيل بالسبي والنهب والغنيمة إلى المحلة إلى عربات مؤاب التي على أردن أريحة. هذا مذكور في سفر العدد الإصحاح 31 الآيات من 7 إلى 12. أما المسيح الناصري الذي كان أيضا من بني إسرائيل، فرغم أنه لم يحظى بحكم في حياته كما لم تواجهه مواقف حرب وقتال يمكن من خلالها معرفة نهجه العملي، إلا أنه يمكن استنتاج موقفه من الأعداء الأشرار وسيئي النوايا من خلال بعض أقواله. فقد خاطب المسيح الناصري عليه السلام أعداءه قائلا:
أيها الحيات أولاد الأفاعي، كيف تهربون من دينونة جهنم؟ أي يا قوم، لقد أصبحتم كالثعابين السامة تستحقون الهلاك، ولكن ليست لدي القدرة على معاقبتكم، فاتقوا الله وتوقفوا عن شروركم وأعمالكم السيئة خوفا من عذاب جهنم على الأقل. ولعل هذا هو السبب في أنه عندما نال أتباع المسيح القوة في العالم وتحت تعاليمه بأن العدو الشرير والفاسد يستحق الهلاك مثل الثعابين والعقارب، لم يترددوا في إهلاك كل من اعتبروه شريرا وفاسدا ورأوا فيه تهديدا لمصالحهم. هذا ما نراه، وتاريخ الأمم المسيحية مليء بمثل هذه الأمثلة. والخلاصة أن حكم سعد وإن بدا قاسيا لم يكن مخالفا للعدل، وكان يتناسب مع طبيعة جريمة اليهود ومتطلبات حماية المسلمين، كما أنه كان متوافقا تماما مع الشريعة اليهودية، بل كان ضروريا بموجب المعاهدة الأولية التي ألزمت المسلمين بالحكم على اليهود وفقا لشريعتهم. ومع ذلك كان هذا حكم سعد بن معاذ رضي الله عنه، وليس حكم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان سعد هو المسؤول الأول والأخير عنه. أما علاقة النبي صلى الله عليه وسلم به فكانت بصفته رئيس الدولة في تنفيذ الحكم تحت نظام حكمه، وقد ذكرنا أنه صلى الله عليه وسلم نفذه بطريقة تعد نموذجا يحتدى به حتى لأكثر الحكومات تحضرا ورحمة في العصر الحاضر. هذا هو الرد على المعترضين اليوم الذين ينتقدون الإسلام، والذين يتأثر بهم حتى بعض شبابنا، متسائلين عن سبب قتل بني قريظة. وقد أصبح البعض يبرر العمليات ضد الفلسطينيين بهذه الحادثة، مع أن الوضع هنا مختلف تماما، ولا مقارنة بين الوضع الحالي مع ذاك. واليوم يتم الظلم ويقتل حتى النساء والأطفال أيضا. وفي النهاية المسؤولية تقع على المسلمين الذين أضاعوا مجد الإسلام لمصالحهم الخاصة. ندعو الله أن يهدي هؤلاء الناس إلى الصواب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.